ما لي وللنجم يرعاني وأرعاه أمسى كلانا يعاف الغمض جفناه ما لي وللنجم يرعاني وأرعاه أمسى كلانا يعاف الغمض جفناه لي فيك يا ليل آهات أرددها أواه لو أجدت المحزون أواه إني تذكرت والذكرى مؤرقة مجدا تليدا بأيدينا ضعناه ويح العروبة كان الكون مسرحها فأصبحت تتوارى في زواياه أن اتجهت إلى الإسلام في بلد تجده كالطير مقصوصا جناحاه كم صرفتنا يد كنا نصرفها وبات يحكمنا شعب ملكناه سل الحضارة ماضيها وحاضرها هل كان يتصل العهدان لولاه من وحد العرب حتى كان واترهم إذا رأى ولد الموت رأى أخاه وكيف كانوا يدا في الحرب واحدة من خاضها بعد ياه بأخراه وكيف ساسرعاة الإبل مملكة ما ساسها قيصر من قبل أوشاه وكيف كان لهم علم وفلسفة وكيف كانت لهم سفن وأمواه سنوا المساواة لا عرب ولا عجم ما لامرئ شرف إلا بتقواه وقررت مبدأ شورى حكومتهم فليس للفرد فيها ما تمناه ورحب الناس بالإسلام حين رأوا أن السلام وأن العدل مغزاه يا من رأى عمرا تكسوه بردته والزيت أدم له والكوخ مأواه
يهتز كسرى على كرسيه فرقا من بأسه وملوك الروم تخشاه. سل المعالي عنا إننا عرب شعارنا المجد يا هوانا ونهواه. استرشد الغرب بالماضي فأرشده ونحن كان لنا ماض نسيناه. إنا مشينا وراء الغرب نقتبس من ضيائه فأصابتنا شظاياه. بالله سل خلف بحر الروم عن عرب بالأمس كانوا هنا واليوم قد تاهوا. فإن تراءت لك الحمراء عن كثب فسائل الصرح أين العز والجاه. وانزل دمشق وسائل صخر مسجدها عمن بناه لعل الصخر ينعاه. وطف ببغداد وابحث في مقابرها عل امرئا من بني العباس تلقاه. هذه معالم خرس كل واحدة منهن قامت خطيبا فاغرا فاه. إني لأشعر إذ أغشى معالمهم كأنني راهب يغشى مصلاه. الله يعلم ما قلبت سيرتهم يوما وأخطأ دمع العين مجراه. اللهم قد أصبحت أهواؤنا شيعا فامنن علينا براعٍ أنت ترضاه. راعٍ يعيد إلى الإسلام سيرته يرعى بنيه وعين الله ترعاه.